تجربة اجتماعية، فكرت انه اني انزل وبال game اي واحد يواجهني انه اني افتح عام واقول له انه اني معاق وما اقدر العب واريدك تساعدني، واشوف شنو ردة فعله، يساعدني ولا لا، واللي شنو اللي يكون ردة فعله بالضبط. انت توك جيت اللي بالسيارة؟ ايه انا استوي. صديقي انا هذا واحد حاصرني فوق واني ما اقدر العب، ايدي مقطومة والعب بس بيد واحدة، ما اقدر اقتله. انزل انزل، هو فوق انزل. مو يقتلوك، اذا قتلوك انا اموت. والله عافية كفو. حاصل هسه تجيب لي ال game حبيبي؟ شوفني. تجيب لي ال game تجيبه؟ ان شاء الله، بس انا ما بجيب ال game. هنا بالضبط حسيت انه الولد انهضم، ما يقدر يحكي بعد، انكسر خاطر عليه انه اني معاه.